معلومة معينة يأتي بها العلم، ونحللها لي بتي ديتاي، ونوصل في الأخير للنتيجة. ممكن تأكد لي ديك المعلومة، ولا ممكن تنفي نفسها. إما هي تأكد نفسها ولا تنفي نفسها ديك المعلومة، في أنني كنطلق واحد المجموعة من المسلمات. الور ملي وصلت للدين غادي نحطو تحت هذا المنظار هذا ديال الشك. ديجا كنحس بانني انا ممنوع لي انني نحط هذا الدين في الشك. ممنوع لي انني نحط هذا الدين هذا في الشك، في موقف تحت النظر الشكي. ما خصنيش نشك فيه ديجا، لانني انا مآمن، والايمان ينفي الشك. الايمان ضد الشك. بالتالي كنقول علاش مثلا دابا هذا الاله هذا ما خلاش لينا واحد الصوره واضحه عليه هو في هذا الكون. وحتى الدين في المحتوى ديالو ما قدرش يوصل لنا هذه الصوره الصحيحه والصريحه لهذا الاله هذا. كيفاش ممكن اننا نتيقن هذا من هذا الوجود الالهي، او نتيقن من عدم الوجود ديالو؟ فايقال خرجت النتيجة هو ان الشك ديالي في محله. مادام مثلا في الفكر الديكارتي بقى السيد كيفكر حتى في الوجود ديالو، الوجود الانساني بحد ذاته، وبقى كيسول راسو عبر واحد المجموعة من الاسئلة، في الاخر وصل بانه ما بقاش قادر يشك بانه يشك. ديكارت وصل انه ما بقاش قادر يشك بانه يشك. يعني هنا كيتأكد من الوجود ديالو. الور سي انني نشك انا في وجود الاله، وهذا الوجود حد ذاته لا يثبت نفسه، الور هو منفي. يعني الوجود ديالو منفي ديجا. مسألة الخوف، لأن الدين كامل مبني على الخوف. ولكن أنا قصتي مع الدين هي في الأصل قصة ديال الخوف، لأنني أشاك فوا كنت كنوض كنتوضا وكنمشي نصلي مثلا. أهلا أنس بي، أهلا خويا. إن فوا كنت كنوض كنتوضا وكنمشي نصلي، كيبقى عندي واحد الخوف. خوف مناش؟ خوف من أن هاد الصلاة ديالي هادي بحال كنكب الماء في الرمله، لانها تقدر ما تكونش مقبوله من طرف هذا الاله، لان ديجا هذا الاله هذا راه واحد الكائن اللي هو مزاجي، يعني لا يستقر على حال، مره يقبل منك ومره ما يقبلش منك. فهذا الخوف هذا قلت ارى نجرب انا نحيد هذه الفكره هذه من راسي ديال وجود الاله. ما غاديش نبقى نخاف منه. صافي ديجا انا مبقيتش كنعتبر ان هذا الاله هذا عنده واحد الوجود اللي هو صريح وواضح جدا، والمعالم ديالو باينه. فنتخلى حتى على الخوف حتى هو، نتخلى على الخوف بطبيعه الحال، ما غاديش نبقى نخاف منه ديجا، مع انني ما كنديرش انا شي حاجه اللي ممكن نخاف منها. شكرا ماكرون، شكرا. فإن فانا حيت ليا هذه المسألة هذه ديال الخوف، كنحس براسي بأنني ارتحت أبعد ارتياح. صافي ارتحت مزيان، لأن مبقاش عليا واحد الضغط. مبقاش عليا الضغط ديال الخوف من داك الإله. واش غادي تعجبو صلاتي؟ واش غيعجبو دوك الطقوس اللي كندير أنا في السبيل ديالو؟ واش غيعجبو الصوم ديالي؟ واش غتعجبو ديك الصدقة ديالي؟ واش غيعجبو كاع دوك السلوكات اللي هي عبارة عن طقوس كنديرها انا؟ لا بالعكس، الحريه عندي ببساطه ترتبط بالمسؤوليه. انا مسؤول على كاع السلوكات ديالي، حتى هذا راه نوع من الحريه، لان ديجا ما كايناش الحريه المطلقه. ف ان فحت انا هذا الوجود هذا ديال الله، ما بقيتش معاه في تعارض، ما بقيتش كنخاف منه، ما بقيتش. وهذا الشيء راه ماشي متعلق
الخوف من الاله شي حاجه خايبه، بالعكس ما كندير شي حاجه خايبه، وبالتالي لا يستحق انني نخاف منه، ولكن نفسيتي اصلا ارتاحت، يعني مبقاش كنحس بانني انا كندير شي حاجه اللي غتغضب هذا الله هذا، حتى في الغياب ديالو، حتى في عدم الوجود ديالو، حتى في النفي ديال الوجود ديالو، لا يعني شيئا هذا الخوف هذا. ارتحت، مبقاش عندي مشكل، كندير هذاك الشيء اللي كيقول لي راسي، ولكن كنديرو بمنطق المسؤوليه، يعني انا مسؤول على اي سلوك غادي نديرو غنديرو وانا مرتاح، ولكن كندرسو من واحد المجموعه من الابعاد. اشنو ممكن يدير هذا السلوك هذا؟ سي انه يكون في مواجهه الاخر، سي انني غندير واحد السلوك ويكون هذا السلوك هذا موجه الى الاخر ولا غادي ياثر في ذاك الاخر، خصني ندرسو جيدا. سي انني غناديه به ما نديروش، سي انني غادي نتخذ واحد السلوك كنديرو انا ولا يؤذي احدا نديرو عادي. اكيد راه من هذا المنطلق كنهضر اخويا مبادوس، راه هو احترام الانسانيه، لحقاش هذاك الانسان في حد ذاته راه يشبهني على نحو ما. الذين بوكو راني المهم انا غادي تنعاود اخويا سكوب. لا انت كتهضر مع لاديني اكيد. اسف اخويا سكورب تصاحب كهضر معايا. ف كنت كنقول انه صافي انا ملي هو فادير، فكنت كنقول انه ملي وصلت لهذه اللحظه هذه ديال انني تخلصت من وجود هذا الاله هذا اللي كان كيشكل عليا واحد المجموعه من الضغوطات، وكان ديجا عندي واحد المشكل ديال الشك حتى في دوك السلوكات ديالي اللي كندير انا اللي هي عباره عن طقوس دينيه من صلاه وصوم وكاع داك التخربيق كامل، مبقاش عندي الشك لانني ما غنديرش شي حاجه اللي غنشك فيها، فبالتالي غندير شي حاجه اللي انا متاكد منها بانها غتحقق واحد المصلحه معينه انا كذات، ومصلحه ربما حتى لذاك الاخر اللي هو انسان يشبهني في معي في هذا الوجود هذا، ويستحق ان احترمه واحترم الوجود ديالو، فقط شريطة ان يكون هو كذلك ايضا مسؤول على السلوكات ديالو، باش ما نقولوش انا وياه في واحد النوع من الصراع. المرحلة اللي غتجي من بعد هي السؤال، واش انا باعتباري لا ديني اون جينيرال، واش انا لا ادري ولا ربوبي ولا ملحد؟ وبين هاد ثلاثه الباساجات، بين هاد ثلاثه الاشياء هادو كان خاصني ربما ندير واحد الباساج انا ما درتوش، لاني اختزلت هاد ثلاثه المراحل كاملين انني استنتجت ميمسي نكون ربوبي او لا ادري او ملحد، في النهايه لن يفيدني في شيء هذا الاعتقاد هذا. فاضطررت، يعني اضطريت انني نكون لا اكتراثي، لا اكترث لهذا السؤال هذا، لان ديجا انا لا امتلك الوسيله والمنهجيه الصائبه والصريحه واليقينيه باش نستطيع انني نثبت ولا ننفي، فبالتالي ما خصنيش نكترث انا لهذا السؤال هذا. ما يجب ان اكترث له غادي نهتم به انا في الاساس هو وجودي في مواجهه وجود الاخرين، ولا يهمني كاع داكشي اللي كامل غيبقى في الجن. شكرا مبادوس خويا، سي مون كا تي بارل دو مون نو. شكرا مبادوس. اذا ما خليتك ما تقول دابا، لا ما كتبانش ليا حتى بالرايزان ديجا. المهم انا وصلت لهاد المساله هذه ديال انني بارك عليا لانني سالت الكثير من الاسئله، ودايور كنت داخل في واحد العلاقه هذا، ولكن هاد الاله هذا
لم يستطع انه يثبت لي الوجود ديالو صحيح العبارة، وما استطاعش حتى انه يجاوبني في يوم من الايام، لان كان نقول لكم انا راه نوصلك تقريبا ديال هونتر، ولكن مخفف شيئا ما. ولكن بحال مثلا انا كنت تنصيب راسي كنرتاح في قيام الليل، ولكن كنت في هذاك قيام الليل لحقاش كيقول لك الله كينزل في الثلث الاخير، كينزل للسماء الدنيا، يعني تيولي قريب من بنادم، فبالتالي كيستطيع انه يسمع يجاوب وميم طون، فدعوني استجيب لهم. ولكن انا ما كانش كيجاوبني، سيرتو انني انتقلت من واحد المجموعه من الطلبات، مثلا كنطلب شي حاجه لذاتي لراسي وما عندها شي علاقه بالماديات، يعني ماشي طلب مادي ولا شي حاجه كومسا، هي طلبات معنويه، فهمتيني؟ ما عندها حتى شي علاقه بالماده. ديجا انا ما عنديش مشكل مع الماده، ولكن عندي مشاكل اخرى. فملي كنطلب الله انا انه يجاوبني على شي حاجه وما كيجاوبنيش، كيبقى عندي المشاكل، كنبقى نسول، كنقول علاش هاد الله هذا ما جاوبنيش، علاش هاد الله هذا واش ما كيسمعش، واش ما كيشوفش، واش هاد الملائكه هادو اللي حطهم حدايا ما قدروش يوصلوا لي هذا الميساج هذا. البروبليم هو انه من بعد ذلك غادي نطيح على واحد الحديث. اش كيقول لك الله سبحانه وتعالى، هذا الله سبحانه وتعالى كيقول لك ملي كيطلب شي عبد اللي كيكون مؤمن وكيطلعوا عنده الملائكه تيقولوا لي ان عبدك المؤمن، ان عبدك المؤمن يطلب شيئا ما، كيقول لهم لا ما تعطيوش، انا ما غاديش نعطيه حقاش باغي نسمع صوته. وبالعكس ملي شي واحد ملحاح 27 عام من الالحاح اخويا مبادوس، 27 عام من الالحاح، الرايز طوال. اوكي ويسبر، اوكي دابا النيس 27 عام اخويا مبادوس، واخا يكون هذا الاله هذاك الدعوات ديالي كيجمع فيهم، مع كل دعوه يجمع منها كلمه، كان غيجاوبني شي نهار في هاد 27 عام. فهمتيني مبادوس؟ ما كيجاوب. الور لا مجال لانني نعتقد فيه. البروبليم هو الجزء الثاني من الحديث، هو انه كيقول لك حينما يطلب عبد غير مؤمن، واحد العبد اللي ماشي مؤمن وتيطلب الله، كيقول لك انه كيقول الملائكه اعطوه ما يريد لاني لا اريد ان اسمع صوته. الله ما باغيش يسمع الصوت ديال هذاك خوينا اللي هو كافر وكيعطيه هذاك الشيء اللي بغا. وهذاك المؤمن ربه اللي تيطلب وتيطلب بايمان ما تيتسال حتى شي حاجه، ما تيجاوبوش، تيزرب عليه. المهم انا في الاخر انا لاكتيراتي، انا ماشي ملحد، نقدر نعتبر راسي لا دين، لكن لست ربوبيا ولست لا اعلم. المهم انني لا اكترث، ما شغليش الا هذا سي انه خلقني وما عطانيش ما عطانيش الوسائل باش نتاكد من وجوده، وما مسوقش ليا كما قال مبادوس، حتى انا ما نتسوقش لربه. وهنا انهي مداخلتي. شكرا لكم على الاستماع ومساءكم سعيد. وكيطلعوا عنده الملائكه يقولوا لي ان عبدك المؤمن، ان عبدك المؤمن يطلب شيئا ما، كيقول لهم لا ما تعطيوش، انا ما غاديش نعطيه حقاش باغي نسمع صوته. وبالعكس ملي شي واحد ملحاح 27 عام من الالحاح اخويا مبادوس، 27 عام من الالحاح، الرايز طوال. اوكي ويسبر، اوكي دابا النيس 27 عام اخويا مبادوس، واخا يكون هذا الاله هذاك الدعوات ديالي كيجمع فيهم، مع كل دعوه يجمع منها كلمه، كان غيجاوبني شي نهار في هاد 27 عام. فهمتيني مبادوس؟ ما كيجاوب. الور لا مجال لانني نعتقد فيه. البروبليم هو الجزء الثاني من الحديث، هو انه كيقول لك حينما يطلب عبد غير مؤمن، واحد العبد اللي ماشي مؤمن وتيطلب الله،
كيقول لك انه كيقول الملائكه اعطوه ما يريد لاني لا اريد ان اسمع صوته. الله ما باغيش يسمع الصوت ديال هذاك خوينا اللي هو كافر وكيعطيه هذاك الشيء اللي بغا. وهذاك المؤمن ربه اللي تيطلب وتيطلب بايمان ما تيتسال حتى شي حاجه، ما تيجاوبوش، تيزرب عليه. المهم انا في الاخر انا لا اكتراثي، انا ماشي ملحد، نقدر نعتبر راسي لا دين، لكن لست ربوبيا ولست لا اعلم. المهم انني لا اكترث، ما شغليش الا هذا سي انه خلقني وما عطانيش ما عطانيش الوسائل باش نتاكد من وجوده، وما مسوقش ليا كما قال مبادوس، حتى انا ما نتسوقش لربه. وهنا انهي مداخلتي. شكرا لكم على الاستماع ومساءكم سعيد. وسائل باش نتاكد من وجوده وما مسوقش ليا كما قال مبادوس، حتى انا ما نتسوقش لربه. وهنا انهي مداخلتي. شكرا لكم على الاستماع ومساءكم سعيد. مساءكم سعيد.